السلام عليكم. لقائي تيجدد بكم كل يوم اثنين في القصة الأسبوعية. واليوم بطلة قصتنا سميتها ريني، فعمرها 20 عام وكتقرا في مدرسة الحلاقة، والحلم ديالها يكون عندها صالون تجميل. كانت كتوجد للاحتفال بعيد ميلاد ديالها 21 وتنتقل تعيش في دار جديدة. كانت تتموت على الحبيب ديالها وكتسنى غير فوقاش يتزوجوا. كانت ريني كتظن بانها التقات بالفارس الاحلام ديالها. قدمته لعائلتها، سميتو برايدن، عنده 24 عام وخدام خدمة زوينة. كل هاد الاحلام الوردية تبخرات لان واحد الشخص قريب منها بزاف كيتلاعب بيها وبرايدن وبعائلتها بحال شي كراكيز. اذا يلا نكتشفوا قصتهم. تولدات ريني في 15 اكتوبر 1992 في سيدني في استراليا. ماماها تيريزا وباباها جيمي. انفصلوا والديها وهي باقا صغيرة. من بعد.